سمى مسكن كلين رئيس الحكومة نساو ستاش الحيط باش حتى واحد ما يعرف اش تنقول باش ما تبقاش تخرج شي هضره عربية هضرنا بينا بالشرحة واتفقنا في النهاية أن هذه مشاورات أولية ديال السيد رئيس الحكومة مع الوفد المرافق له الأساتذة الرامي الدولي يتي، واللي كانت في جو واضح وأخر. أكدنا فيه السيد رئيس الحكومة أولا تهنئنا له للثقة الملكية السامية، ثانيا بلغناه بأننا الحزب الذي جمع قيادته الحزبية وأصدر بلاغا في هذا الشأن. ما كانش القرار غير ديال المسؤول ديالو الأول، يعني ما كانش تهنئة شخصية، كانت تهنئة من طرف المكتب السياسي وقرار من طرف المكتب السياسي بالانخراط الكامل مع السيد رئيس الحكومة من أجل إنجاح مهمته. باغي نقول أن المشاورات كما كانت سابقاتها كانت تنتهي والحمد لله إلى الخير، ولذلك يمكن أن نوجه لكم طلب، راه اللي غادي يساهم في إنجاح المشاورات ديال السيد رئيس الحكومة وإنجاح مهمته وانتم كإعلام، راه ما يذهب له الإعلاميون أحيانا نستغرب منه، لأنه تنكونوا حنا في الحدث وكنشوفوا تدخل شي حاجة ما عندها حتى علاقة بما قلناه مع بعضنا. ولذلك إذا كان شي كبدا على هذا البلاد نخليو هذا رئيس الحكومة يدير حكومته دون تشويش ودون تصريحات، وحنا تلتزموا الاتحاد الاشتراكي. والشيء اللي بلغناه أن قرارنا وقرار مؤسستنا الحزبية اللجنة الإدارية للاتحاد الاشتراكي، وهذا القرار بإسناد رئيس الحكومة واللي عبر أكدوا كذلك المكتب السياسي هو قرار لحزبنا، وما تقبلش كما أكدت على ذلك مرات متعددة أن ينوب على حزبنا في هذا الأمر أي جهة. ولذلك تبغي نأكد بأن المشاورات لن نقبل في الاتحاد الاشتراكي إلا أن تكون معنا كاتحاد اشتراكي، ما نقبلوش أن ينوب عنا في هذه المشاورات مع السيد رئيس الحكومة أي طرف آخر. شكرا لكم والسلام عليكم.